كانت ليبيريا تبدو من الخارج دولة مستقرة مقارنة بجيرانها المضطربين في غرب أفريقيا، لكن خلف المباني الحكومية والشوارع الهادئة كان هناك غضب يتراكم بصمت منذ سنوات طويلة. في ذلك الوقت كان اسم الرئيس ويليام تولبرت يهيمن على المشهد السياسي، رجل ورث نظاما قائما على نفوذ طبقة صغيرة من الليبيريين ذوي الأصول الأمريكية، وهم أحفاد العبيد المحررين الذين عادوا من الولايات المتحدة خلال القرن التاسع عشر وأسسوا الدولة الجديدة. وعلى الرغم من أن هؤلاء لم يكونوا سوى أقلية صغيرة من السكان، فإنهم احتكروا السلطة والثروة لعقود طويلة، بينما بقيت القبائل الأصلية التي تمثل الغالبية الساحقة على هامش الحياة السياسية. داخل أحد المعسكرات العسكرية كان هناك رقيب شاب لم يتجاوز 28 من عمره. لم يكن ينتمي إلى النخبة الحاكمة، ولم يتلقى تعليما جامعيا، ولم يكن أحد يتوقع أن اسمه سيذكر يوما بين رؤساء الدول. اسمه كان صامويل دو. ولد دو في بيئة فقيرة بعيدة عن مراكز النفوذ. كان يمثل بالنسبة لكثير من أبناء القبائل الأصلية صورة الرجل الذي يعرف جيدا معنى التهميش والإقصاء. وبينما كان السياسيون يتبادلون الخطب داخل القصور، كان الجنود في الثكنات يسمعون قصصا مختلفة عن الفساد والامتيازات والفرص التي لا تصل أبدا إلى عامة الناس. خلال أواخر السبعينيات بدأت الأوضاع الاقتصادية تتدهور، ارتفعت الأسعار وانتشرت البطالة، وبدأت الاحتجاجات تهز الشوارع. ما كان يبدو استقرارا لسنوات طويلة تحول تدريجيا إلى حالة من الاحتقان. الحكومة تعاملت مع المظاهرات بالقوة، لكن كل محاولة لإخماد الغضب كانت تزيده اشتعالا. في تلك الأجواء بدأ بعض الجنود يتساءلون عن سبب استمرار النظام كما هو. لماذا تتركز السلطة في أيدي فئة صغيرة؟ ولماذا يعيش معظم السكان في الفقر بينما تستفيد النخبة من موارد الدولة؟ كانت هذه الأسئلة تنتشر داخل الجيش بسرعة أكبر مما أدركته الحكومة. ثم جاءت الليلة التي غيرت كل شيء. في ساعات الفجر الأولى من يوم 12 أبريل عام 1980 تحركت مجموعة صغيرة من الجنود نحو القصر الرئاسي. لم تكن قوة كبيرة، ولم يكن أفرادها من كبار الضباط، كانوا مجرد جنود وضباط صف يقودهم رقيب شاب اسمه صامويل دو. ومع ذلك خلال ساعات قليلة فقط انهار النظام الذي حكم ليبيريا لأكثر من 130 عاماً. اقتحم المتمردون القصر الرئاسي وسط حالة من الفوضى والارتباك، وعندما انتهى كل شيء كان الرئيس ويليام تولبرت قد قتل داخل القصر، بينما أصبح صامويل دو فجأة الرجل الأقوى في البلاد. استيقظ الليبيريون على واقع جديد بالكامل. النخبة القديمة سقطت، الجيش استولى على السلطة، ورجل مجهول تقريبا بالنسبة للعالم أصبح رئيسا فعليا لدولة كاملة. بالنسبة لكثير من الفقراء والمهمشين بدا الأمر كلو أنه ثورة تاريخية طال انتظارها. أخيرا وصل أحد أبناء القبائل الأصليين إلى قمة السلطة. أخيرا انتهى احتكار الحكم الذي استمر لأجيال. لكن ما لم يكن يعرف أحد في تلك اللحظة هو أن سقوط النظام القديم لم يكن سوى بداية قصة أكثر دموية وتعقيدا. فالرجل الذي وصل إلى الحكم باعتباره محررا ومنقذا سيجد نفسه يسير تدريجيا في الطريق ذاته الذي أسقط من سبقه، بينما كانت ليبيريا تتجه نحو واحدة من أكثر الفترات ظلاما في تاريخها. وجد صامويل دو نفسه في موقع لم يتخيل الوصول إليه يوما. قبل ساعات فقط كان رقيبا في الجيش، أما الآن فقد أصبح الحاكم الفعلي لليبيريا. لم يملك خبرة سياسية حقيقية، ولم يسبق له إدارة مؤسسة كبيرة، لكنه أصبح مسؤولا عن دولة كاملة تعيش لحظة تاريخية مصيرية. في الأيام الأولى بدا المشهد وكأنه ولادة عصر جديد. خرج كثيرا من أبناء القبائل الأصلية للاحتفال بسقوط النظام الذي احتكر السلطة منذ تأسيس ليبيريا عام 1847.
بالنسبة لهم لم يكن دو مجرد قائد انقلاب، بل رمزاً لكسر هيمنة النخبة القديمة التي سيطرت على الدولة لأكثر من قرن. بعد أيام قليلة من الانقلاب اتخذ النظام الجديد قراراً صدم العالم، ففي 22 أبريل 1980 تم اقتياد 13 مسؤولاً بارزاً من حكومة تولبرت إلى أحد شواطئ مونروفيا. هناك أمام حشود من الناس وعدسات الكاميرات جرى إعدامهم رمياً بالرصاص. كان المشهد رسالة واضحة: النظام القديم انتهى بلا رجعة. داخل البلاد شعر كثيرون بالخوف، أما خارجها فبدأت الحكومات الأجنبية تتساءل عن من يكون هذا الرجل الذي ظهر فجأة من قلب الجيش واستولى على الحكم بالقوة. أنشأ دو مجلساً عسكرياً حمل اسم مجلس الخلاص الشعبي، ووعد بإصلاح الدولة ومحاربة الفساد وإعطاء فرصة أكبر للسكان الأصليين في المشاركة في الحكم. لكن مع مرور الأشهر بدأت التناقضات تظهر. كان دو يشك في الجميع تقريباً، وكلما شعر بوجود تهديد محتمل ازداد اعتماده على المقربين منه وعلى أبناء قبيلته الكران. شيئاً فشيئاً بدأت المناصب الحساسة في الجيش والأجهزة الأمنية تذهب لأشخاص يثق بولائهم أكثر من كفاءتهم. وفي الوقت نفسه كانت الحرب الباردة في أوجها. الولايات المتحدة كانت تراقب الوضع عن قرب، وعلى الرغم من أن دو وصل بانقلاب عسكري، فإن واشنطن رأت فيه حليفاً مفيداً في منطقة تتزايد فيها المنافسة مع الاتحاد السوفيتي. وخلال سنوات قليلة بدأت المساعدات الأمريكية تتدفق إلى ليبيريا بمئات ملايين الدولارات. بالنسبة لدو كان ذلك انتصاراً مهماً، فقد حصل على اعتراف دولي ودعم مالي ضخم. لكن الأموال لم تحل المشاكل العميقة التي تعاني منها البلاد. الاقتصاد بقي هشاً، والفساد لم يختفي كما وعد، والمعارضة بدأت تتنامى بهدوء. ثم جاءت أول محاولة جدية لإسقاطه. في عام 1981 كشفت السلطات ما قالت إنه مخطط انقلابي ضد النظام. تلت ذلك حملة اعتقالات واسعة وإعدامات جديدة. أصبح واضحاً أن دو لم يعد يتصرف كقائد ثوري مؤقت، بل كحاكم يسعى لترسيخ سلطته بأي وسيلة. وبينما كان يحاول إحكام قبضته على الدولة، كان قرار آخر يتشكل في ذهنه. لم يعد يريد البقاء مجرد رئيس لمجلس عسكري، كان يريد شيئاً أكبر بكثير: شرعية كاملة تجعله رئيساً منتخباً في نظر العالم. لكن الطريق نحو تلك الشرعية سيقود ليبيريا إلى مرحلة جديدة من الصراع، وستكشف الانتخابات القادمة أن البلاد أصبحت أكثر انقساماً مما تبدو عليه في الظاهر. بحلول منتصف الثمانينيات أدرك سامويل دو أن الحكم العسكري وحده لن يمنحه الاستقرار الذي يبحث عنه. العالم بدأ يضغط من أجل عودة الحياة الدستورية، والولايات المتحدة أرادت رؤية حليفها الليبيري يتحول إلى رئيس منتخب بدلاً من قائد انقلاب. لذلك بدأ العمل على دستور جديد. وفي عام 1984 تم تنظيم استفتاء لتمهيد الطريق لانتخابات عامة. ظاهرياً كانت البلاد تتجه نحو الديمقراطية، لكن الواقع كان أكثر تعقيداً. في الخلفية كانت أجهزة الأمن تراقب المعارضين، والجيش يواصل لعب الدور الأهم في الحياة السياسية. كثير من خصوم دو اعتقدوا أن العملية كلها مصممة لإبقائه في السلطة وليس لتسليمها. ثم جاء موعد الانتخابات في 15 من أكتوبر 1985. كانت تلك اللحظة اختباراً حقيقياً لمستقبل ليبيريا، لكن فور إعلان فوز سامويل دو بدأت الاتهامات تتصاعد. المعارضة أكدت أن الانتخابات زورت على نطاق واسع، ومراقبون كثر شككوا في الأرقام الرسمية. ورغم الجدل أدى دو اليمين الدستورية في يناير 1986 ليصبح رسمياً أول رئيس من السكان الأصليين ينتخب وفق النظام الجديد. إلا أن المشكلة الأساسية لم تختفي. المعارضون لم يقتنعوا بالنتائج، والانقسامات القبلية ازدادت حدة، وأصبح كثير من الليبيريين ينظرون إلى الدولة باعتبارها أداة تخدم جماعة معينة أكثر مما تخدم الأمة بأكملها.
ثم وقع الحدث الذي غير كل شيء. قاد الجنرال توماس بويونغبا محاولة انقلابية ضد دو. في البداية بدا أن المحاولة قد تنجح بسرعة، لكن القوات الموالية للرئيس تمكنت من استعادة السيطرة بسرعة. ما حدث بعد ذلك كان أكثر خطورة من الانقلاب نفسه. أطلقت الحكومة حملة انتقام واسعة، خصوصاً في مناطق قبائل الجيو والمانو التي اتهم أفراد منها بدعم كويونغبا. تقارير عديدة تحدثت عن عمليات قتل جماعي وانتهاكات خطيرة. آلاف الأشخاص وجدوا أنفسهم مستهدفين بسبب انتمائهم القبلي أكثر من أي شيء آخر. في تلك اللحظة بدأت بذور حرب مستقبلية تزرع داخل المجتمع الليبيري. الكراهية التي تراكمت بعد تلك الأحداث لم تختفي، بل انتقلت من القرى إلى المدن، ومن العائلات إلى الأجيال الجديدة. وبينما كان دو يعتقد أنه قضى على خصومه، كان بعض الناجين يفرون عبر الحدود ويخططون للعودة يوما ما. ومن بين أولئك الهاربين كان رجل سيصبح اسمه مرعبا لليبيريا كلها لاحقا. بينما كان صامويل دو يحتفل ببقائه في السلطة، خصومه كانوا يعيدون تنظيم صفوفهم خارج البلاد. أحدهم كان موظفاً حكومياً سابقاً يدعى تشارلز تايلر. اتهمته حكومة دو باختلاس أموال عامة، لكنه تمكن من الهروب في ظروف غامضة بعد اعتقاله في الولايات المتحدة. خلال السنوات التالية اختفى تايلر عن الأنظار نسبياً، لكنه لم يكن بعيداً عن المشهد. في الخفاء كان يبني شبكة من العلاقات العسكرية والسياسية في غرب إفريقيا، ويجمع رجالاً مستعدين للقتال. ثم جاءت اللحظة الحاسمة. في 24 من ديسمبر 1989 عبر تايلر الحدود من ساحل العاج إلى ليبيريا مع مجموعة صغيرة من المقاتلين. لم يكن عددهم كبيراً، لكنهم كانوا يحملون هدفاً واضحاً: إسقاط صامويل دو. في البداية اعتقدت الحكومة أن الأمر مجرد تمرد محدود يمكن القضاء عليه بسهولة، لكن التقدير كان كارثياً. خلال أسابيع بدأت المدن والقرى تسقط الواحدة تلو الأخرى. كثير من السكان الذين شعروا بالظلم خلال حكم دو انضموا إلى المترددين أو قدموا لهم الدعم. ومع كل تقدم جديد كانت سلطة الحكومة تتآكل أكثر. تحولت الحرب إلى دوامة من العنف الوحشي. المذابح أصبحت متكررة، والبلاد التي كانت تعاني من الانقسام السياسي بدأت تنزلق نحو حرب أهلية شاملة. بحلول منتصف عام 1990 كانت قوات تايلر تقترب من مونروفيا. آلاف المدنيين فروا من مناطق القتال. الاقتصاد انهار بالكامل تقريبا، والجيش الحكومي بدأ يفقد تماسكه. لكن الخطر لم يعد يأتي من تايلر وحده. ففي خضم الحرب ظهر قائد متردد آخر، هو برنس جونسون، الذي انشق عن تايلر وشكل فصيلا مسلحا خاصا به. فجأة أصبح هناك أكثر من طرف يتنافس على السيطرة على البلاد. أما صامويل دو فكان محاصرا داخل العاصمة، يشاهد الدولة التي حكمها لعقد كامل تتفكك أمام عينيه. وفي سبتمبر 1990 اتخذ قراراً سيقوده إلى النهاية التي لم يكن يتوقعها أبداً. في صباح 9 سبتمبر 1990 كانت مونروفيا مدينة تحتضر. أصوات الرصاص لا تتوقف، والطرقات مليئة بالحواجز المسلحة، والمترددون يقتربون من كل اتجاه. أما صامويل دو، الرجل الذي استولى على الحكم قبل 10 سنوات بانقلاب خاطف، فقد أصبح رئيساً محاصراً داخل عاصمته ينتظر مصيراً مجهولاً. رغم كل التحذيرات، قرر دو الخروج من مقره والتوجه إلى مقر قوة حفظ السلام التابعة للمجموعة الاقتصادية لدول غرب أفريقيا إيكوموغ داخل ميناء مونروفيا. كان يعتقد أن وجود القوات الدولية سيمنحه قدراً من الأمان أو فرصة لترتيب وضعه السياسي والعسكري. لكن ما لم يكن يعرفه هو أن خصومه كانوا يراقبون تحركاته بدقة. بينما كان داخل الميناء، وصلت قوات تابعة لبرنس جونسون بشكل مفاجئ.
خلال دقائق تحولت المنطقة إلى ساحة اشتباك. قتل عدد من حراس الرئيس، بينما وجد دو نفسه معزولا عن قواته ومحاصرا من رجال كانوا يعتبرونه المسؤول الأول عن سنوات من القتل والاضطهاد. أسير حيا. بالنسبة لكثير من الليبيريين كانت تلك لحظة تاريخية يصعب تصديقها. الرجل الذي حكم البلاد بالحديد والنار والذي بدا لسنوات أنه لا يهزم أصبح فجأة أسيرا لدى أعدائه. لكن النهاية لم تكن سريعة. اقتيد دو إلى مقر برنس جونسون، وهناك بدأت واحدة من أكثر الوقائع صدمة في التاريخ الأفريقي الحديث. تعرض للتعذيب والاستجواب أمام الكاميرات، بينما كان جونسون يجلس بهدوء يراقب المشهد. خلال ساعات طويلة ظهر الرئيس السابق في حالة انهيار كامل، بعيدا تماما عن الصورة التي حاول رسمها لنفسه كقائد قوي لا يخشى أحدا. في وقت لاحق من ذلك اليوم فارق سامويل دو الحياة متأثرا بما تعرض له. انتهى حكمه، لكن الحرب لم تنتهي. في الواقع كانت وفاة دو مجرد بداية فصل أكثر دموية، فبدلا من أن يؤدي سقوطه إلى استقرار البلاد، انفجرت الصراعات بين الفصائل المسلحة المختلفة، وأصبحت ليبيريا ساحة مفتوحة للحرب والانتقام والفوضى. وقبل أن نكمل ونرى كيف تحولت البلاد بعد موته إلى واحدة من أكثر مناطق العالم دموية خلال التسعينيات، إذا كنت تستمتع بهذا النوع من القصص التاريخية التي تكشف الجانب المظلم للسلطة والانقلابات والحروب، فهذا وقت مناسب جدا للضغط على زر الإعجاب بالفيديو. هذا الدعم البسيط يساعد المحتوى على الوصول إلى أشخاص أكثر مهتمين بالتاريخ، ويشجع على إنتاج المزيد من القصص التي نادرا ما يتم الحديث عنها. أما في ليبيريا فكانت السنوات القادمة ستثبت أن إسقاط الحاكم لا يعني دائما نهاية المأساة، ففي بعض الأحيان تكون النهاية الحقيقية مجرد بداية لكارثة أكبر بكثير. بعد موته مباشرة دخلت ليبيريا مرحلة طويلة من الفوضى. الفصائل المسلحة التي توحدت سابقا ضد دو بدأت تتقاتل فيما بينها. تشارلز تايلر وخصومه تنازعوا السيطرة على المدن والموارد والسلطة، بينما وجد ملايين المدنيين عالقين وسط حرب لا ترحم. خلال السنوات التالية قتل عشرات الآلاف من الأشخاص وتشرد مئات الآلاف، وتحولت ليبيريا إلى رمز للانهيار الكامل للدولة. الأطفال جندوا في القتال، القرى أحرقت، والاقتصاد انهار بصورة شبه تامة. المفارقة أن كثيرا من جذور هذه الكارثة كانت مرتبطة بالقرارات التي اتخذت خلال حكم سامويل دو، فالانقسامات القبلية التي تعمقت في الثمانينيات، وحملات الانتقام، وسياسة تفضيل بعض الجماعات على حساب أخرى، كلها ساهمت في خلق بيئة جاهزة للانفجار عندما ضعفت السلطة المركزية. ومع ذلك يبقى تقييم شخصية دو محل جدل حتى اليوم، فالبعض يراه الرجل الذي كسر احتكار السلطة التاريخي الذي مارسته النخبة الليبيرية القديمة، وأعطى أبناء القبائل الأصليين فرصة للوصول إلى مراكز الحكم لأول مرة. كان صعوده يمثل لحظة تغيير اجتماعي حقيقية مهما كانت أخطاؤه لاحقا. في المقابل يرى آخرون أن دو استبدل نظاما غير عادل بنظام آخر قائم على الخوف والمحسوبية والقمع، وأنه أضاع فرصة تاريخية لإعادة بناء الدولة بصورة أكثر توازنا وعدلا. وربما تكمن مأساة قصته في هذا التناقض بالذات، فالرجل الذي بدأ حياته في قرية فقيرة ثم أصبح جنديا عاديا ثم أطاح بنظام حكم استمر أكثر من قرن، دخل التاريخ باعتباره أول رئيس من السكان الأصليين لليبيريا، لكنه في الوقت نفسه أصبح مثالا على كيف يمكن للسلطة المطلقة أن تغير مسار الأشخاص والدول معا. عندما ننظر إلى قصة سامويل دو اليوم لا نرى مجرد رئيس إفريقي قتل خلال حرب أهلية، بل نرى قصة كاملة عن الطموح والخوف والقوة والانقسام، قصة بدأت بوعد بالتغيير وانتهت ببلد غارق في الدماء. وفي النهاية
يبقى السؤال الذي يتكرر في كثير من قصص الحكام الذين تناولناهم سابقاً: هل كان سامويل دو ضحية للظروف التي ورثها، أم أنه أصبح مع مرور الوقت جزءاً من المشكلة التي وعد بحلها؟ مهما كانت الإجابة، فإن اسمه سيظل مرتبطاً بواحدة من أكثر الفترات اضطراباً في تاريخ ليبيريا، وبدرس سياسي يتكرر عبر العصور.